ليش كنت شنو فرقتم عن يزيد؟ شنو فرقتم؟ ليش انا الجهل؟ ليش؟ باكر عقب تقتلوني، كل واحد من اخواننا، ليش؟ ما تخافون من الله؟ لك يا دين، لك يا دين تتبونه، لك تعيبون على فلان وعلان، لك يا دين، لك ماني منكم محمد، هو ال محمد، هو قادتكم كلهم السفله، يا سفله، يا عدال، والله العلي العظيم، هاي دكة الجبناء، واحنا هاي صدورنا للوطن، للوطن فاتحة والله العظيم، وذالوا خطيتهم بركبتكم يا سفله باعوهم، هذا باكر عقبه من ينطي فلوس الصبح من يقعد من النوم، انا يتلكاني من الشغل يتلكوني واحد واحد يقول لي ما بطينا الصبح، انا قلت اعطيني 500، انا من راح يعطيهم؟ من راح يعطيهم؟ ليش؟ ليش قتلتوا؟ ليش؟ بس فهموني ليش؟ شنو اللي ذنب اللي مسويه؟ شنو اللي ذنب؟ كيف قال لك التفاصيل؟ لا يا عمي مو بس التفاصيل، انت وشعبك والحطك والقائد مالك والسيد مالك والشيخ مالك والمعمم مالك، كلكم فصلوا والله العلي العظيم، خصيبكم علي وعلي ام النبي محمد، لك ليش هيك ليش؟ ان شاء الله بعافيتكم تطلع، وانا متاكد والله العظيم ليكم ما تناموا، وحق العلي بن ابي طالب ليكم ما تناموا، بس حسبنا الله ونعم الوكيل، وانا لله وانا اليه راجعون، كلنا على هذا الطريق، كلنا على.